بالنسبه لهاد المشاركه ديالي في هاد عيد العرش بمناسبه عيد العرش. انا شارك نشارك مع جمال الزرعوني وخويا عابدين وتبارك الله داك الشيء راه زاهر. الناس راه الاجواء راه الناس معطشه لهذا الشيء سبحان الله العظيم مع البحار وتبارك الله داك الشيء. يا سلام ما عندي ما نقول في هذا الشيء. الجمهور متحمس باغي هذا الشيء. الحمد لله هذه نعمه عطاني الله نعمه من عند الله. انا كنرضى عليه وكنفتخر به. انا كنفتخر به الله يرضى عليه ويرضى على وليدات المسلمين. هو قبول من عند الله. إلا حبك الله كيحبب فيك العباد ديالو. أنا كنرد عليه والله يصلحه ويصلح وليداتنا. هو راه كلشي كيعرفو كلشي كيحبو الحمد لله. هذا أفضل من عند الله. أنا كنفتخر به. أنا فرحان به بولدي. ملي كيحبو بنادم راه أنا كيحبني بنادم ندوز طريق ولدي راه هذا أفضل كبير. ودايز ليه الفيس ديال الفن. ودا هو داك الشيء راه كيما أنا مع الوالد عدي الله يرحمه. قد بحاله بحال كانية دابا تيقولوا هو 700 هو 700 والوالدة الوالدة والوالد كان فنان الله يرحمه. دابا راه كيسحب له واحد داوز داك الشيء قسم الله الله يرحمه الله يغفر لينا والاه. وانا هذا الشيء شديناه ورد وهذا الوليد حتى هو الله يجعل فيه الخير والله يصلحه والله يصلح لي وليده راه ولا حتى هو داك الحمد لله وحمدنا الله وشكرنا الحمد لله وتبارك الله عليكم. وكنشكر الجمهور الكريم اللي كيحبنا. كنبغي نوجد له واحد التحيه كبيره الى داخل الوطن ولا خارج الوطن. عندنا الحباب الحمد لله كنحبوهم الله يجعل سيدي ربي يسر لهم فيما مشاو. وحنا خرجوا لي يا رب الله ما عقلت عليهم اللي بغاو نديروا نديروا. اجي قول لي دابا ابو سعد بدا قدام شهور غني عن التعليم الحمد لله والوليد مشهور الصعيد الوطني وبوسط المدينه. انا ما كيعرفوش على ولدك. انا داك الشيء راه غادي ربما اول مره هذا هو اول خروجه تخرجوا بجوجكم حصلتينا وصافي حصلتينا والله العظيم بالله. ولكن الحمد لله الحمد لله هذا فضل الله هذا فضل الله. وانت يا سيدي راه كنشكروك الله يحفظك الله يسهلك بارك ما دير الله يسر لك الله يعطيك شي ذريه حسنه. انا خليت هادشي مع الوقت فهمتي مع الوقت عرفوا بلي ولد فنان كبير والرقم واحد من الفنان ديال العيطه الكمان الاول العام ديالي ويستاهل بزاف ديال الحوايج. واش عاد كنتقاتل ان شاء الله باش ملي نزيد نكبر دائما الولد غيبقى كبير. ولكن غنحاول ندير شي حوايج زوينه من الوالد والله يسمح لنا من الوالدين والله يخلي لينا ندير واحد الفيديو ثاني نوصل لك واحد الرساله تحيه لواحد الفنان اللي حاضر معنا احنا حمدنا الله وشكرنا شدينا البركه من عند الوالدين ومن عند الناس الشيوخ وتحملنا بزاف التعب محفوظ العفار تحت تصفيقاتكم وربحنا شهور وربحنا ربحنا عيون الحب ديال الحب الجمهور وربحنا طال عيون من عند الشيوخ الحمد لله. داك الشيء الجبح عامر هذا افضل من الله سبحانه وتعالى. وكنبغي نترحم على الشيوخ اللي ماتوا الله يرحمهم. كاينين شباب سبحان الله العظيم اللي حاملين المشعل غيكونوا ان شاء الله زوين. محفوظ زيد شحال الفلوس مازال اش نقول لك محفوظ الله يرضي عليه معطيه الفرصه ومازال الخير لقدام. هذا الشيء راه كاين بزاف راه كاين بزاف لا هاني الدنيا هاني. انا ماشي زعما انا ما كنت همناش الماديات انا من اجل الفن راه هادشي في دمنا صاحبي راه لا كنت تبغي تعطي شي حاجه وتبي تسمع لنا شي حاجه. حنا بحثنا في شي عيوط باقي كاع ما نسمعوش بنادم مازال ان شاء الله يكون المفاجاه. نقول لكم ان شاء الله في الوالدين ديالكم ودعاو ديال الوالدين راهما اللي تيخلوا الانسان يوصل اي حاجه زوينه. والله يسهل على جميع الشباب يا ربي تحياتي وشكرا.